انا مره من المرات قلت بسافر بباص، تمام، وركبت من القصيم على الرياض. وصلت الرياض، تعرفون هناك عند المكاتب تخطفوا باك وهذا ويا كثر المكاتب. قد وصى علي واحد قال لي اركب مع الشركه الفلانيه، انتبه تركب مع غيرها. سألت عنها قالوا هذا المكتب تبعها. والباص 2022 مدري 2024، يعني باص جديد. والله رحنا نتأكد من الباص، ما شاء الله الباص جديد ولا في شيء ونت وشواحن وكل شيء، قلنا ما شاء الله. ما لكم في الطويلة ركبنا فوق الباص، طلع لنا راعي المكتب اللي فوق الباص وصورنا فيديو. ها يا شباب مبسوطين؟ قلنا مبسوطين. ها وفينا بوعدنا؟ قلنا له وفيت بوعدك، ما ندري بالاشياء اللي بتجينا في الطريق. اسمعون، ودعنا كل شيء، الله خاطركم يا شباب توصلوا بالسلامة، ان شاء الله العريس يوصل يتزوج، ان شاء الله الغايب يرجع له من ذا الكلام. يا سلام. قلنا يا اخي هذا اللي قدوا يتكلمون عليهم اصحاب النقل الجميع هذو كذابين. ما شاء الله الرجال قدامنا ما شاء الله من الملائكة ما شاء الله. يدق سلف هالسواق الباكستاني ويمشي بالخط، لأن هذا ما شاء هذا بيوصلنا لليمن بأسرع وقت. وصلنا المنفذ والأمور طيبة وكل شيء، خرجنا من المنفذ. وبشركم الباص احنا اللي فيه يمكن 20 شخص أو 22 شخص، كل واحد متبحبح باثنين كراسي. أول ما خرجنا من المنفذ طريق الوديعة العبر، إلا وهالباكستاني يهبد لك بالباص. قسم بالله العظيم فعله كل واحد فعله شربها الكبر، ما يعرف يسوق في خط اليمن، كل شوي هبد بحفرة. إلين ما وصلنا العبر هنا، لفة بنا هذيك اللفة المطولة. قلنا هذا بيرجعنا السعودية مع اللفة، تقول ماسك لك صحن ويسوي عجين كذا، ها ورجع ودخل لك كذا عند صنادق مدري عند كونتيرات ووقف. يلا يا نفرات انزل. احنا بالمنفذ يا ابن الذين، وين ننزل؟ اثارها مجمع لنا باصات صغار ومجمع لنا باصات من ذولي غلق ركاب. وانا حظي جاء وشو على باص موديل 70، واحد من الحديدة هو ابنه. بحكي لكم سالفته كيف سووا فينا في الطريق. حاولنا صورنا شارعنا، اتصلنا للمكتب علي الحرام ان احنا وانتم بكرامه يعاملونا مثل القحوش. تتصل على المكتب يقول لك ارجع رح ولا يعطيك وجه، اهم شيء ركبت معه واستلم فلوس ان شاء الله توصل تحرق، هذا الشيء ما يعنيهم. والله وكلنا امرنا الله، انا واثنين معي كان تخاونا في الطريق وركبنا بهذا الباص. شهد الله يا جماعه انه الباص مليان ركاب. يلا تحاشرنا بالصميل وركبنا. الباص قديم، حرام يا شباب انه كان كل نص ساعه يوقف يخرب، كل نص ساعه يوقف ينزل ركاب ويحمل ركاب. عقلنا عقل يوم ونص، واللي هو الادهى والامر يا شباب. وش سوى؟ وصل لك الى سماره. هنا السواق تعب، نزل معه غرفه تحت